فضلا وليس أمرا ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك السلام عليكم. بلادنا كتعيش ظرف صعيب بزاف، خاصنا كلنا نتحمل، كنا ندعملو باش تحمي راسك وتحمي المحيط ديالك. خليك في الدار خوفا على الصحه ديال الناس المسنين، ويدعاتك الضروره باش تخرج تعامل بحذر وخلي مسافه الامان بينكم وبين الناس. كلنا يد وحده، كلنا مسؤولين من أجل سلامتنا ومن أجل سلامة الناس اللي كنبغيوهم، والسلامة مسؤولية الجميع. كله نقايا. الحمد لله الوباء راه نتغلب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.